امانه ثقيلة برقبتي، هاي صار له يعني 6 اشهر برقبتي، بس اريد اخلص من هاي الامانة. حبيبي يونس بعثها مع اغلى مرسال، يعني وصلت ويا يونس الحبيب، هاي بعيوني. تسلم عيونك، الله يخليك. ايش وقت ما تريد وبانتظارك. تسلم لي، تسلم لي، الله يخليك. تسلم، انا بانتظارك حبيبي وين ما تريد. الله يخليك، هذا امانه، وهو من اعتقد يعني من تلاميذ ساحة المرواني، يقول يعني انه كاظم هو الطالب اغانيه وما ادري، فقلت له انا بالنسبة لي اصل استاذ كريم اوصل لك اياها. حاضر. هو حملني اياها الامانة. ان شاء الله. حاضر. وصلت الامانة. شوفي، حتى لاعبينا مشغولين بالشعر. حتى لا مشغولين. يونس، العودة العودة يا رائع، العودة للنهضه الحلوة، لحماسنا، لفرحنا. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا يونس. المستواكم العظيم يا غالي، والامانة هاي بعيوني. ان شاء الله. ايضا اريد انجاز واريد فرحه مثل فرحه 2007، وشكرا جزيلا على هذه المداخلة يا يونس.